بقى تسمع ليا في دوك الارقام، كي بديتي، كي درتي ليها، كي داروها ليك، وديك الهضره، ديك الخاويه، ديك الهضرة الخاويه ديال الرعاع. الهضرة بيع راسو، تيبيع راسو à travers les plateformes. هاي هضره خاوية هادي. انا ما كرهتش، انا والله ما كرهت يبان ليا غير شي واحد في الويب واقف على الصح وتيهضر في الصح. بغيت نحتارمو، وحق الله العظيم بغيت نتصاحب معاه، بغيت نولي انا وياه عشران. الا لقيت انا شي واحد واقف على الصح، راه والو، راه الهضرة في اليوتيوب والفيسبوك، هادشي اللي كاين. تيقا الهضرة ولا التيقاش، هادشي اللي كاين. خويا امين، ال marketing digital واش فيه ما يدار؟ فيه ما يدار اخويا. شوف، زوين هاد اللعيبه، هذا السؤال زوين. في 2019 2020 كانت واحد الضجة ديال ال SMMA، كاينه ولا ما كايناش الاخوان؟ كلشي كان تيهضر على ال SMMA وكلشي كان تيدوي، وداروا دورات تكوينيه في ال SMMA. وال SMMA كما وقع مع ال IPTV، كاينه ولا ما كايناش؟ في هذيك الوقيته حنا بدينا واحد الشركة في ال SMMA. ضجات ال SMMA سالات سالات، ما بقاش ال SMMA، ما بقاش شي واحد تيدوي فيه. انا بعدا ما بقاش يبان لي غير. المهم كانت ضجه. ايوا راه هذيك الشركة خويا باقا خدامه لدابا. واللي كذب وبغى يشوف نديوه يشوف، نصيفطوه فين يشوف. باقا خدامه لدابا، خدامين ب des contrats صحاح. يعني اخويا واش ال SMMA فيه ما يدار؟ انا من المنطلق ديالي فيه ما يدار، ولكن واحد تبع هذيك الضجة وتبع الهضرة كثيرة وديك بلابلاط الخاويه، الهضرة خاوية بحال سير دير اشهار في الفيسبوك ويجيوك ال clients وداك التخربيق، راه ما دار والو. غتسولو على ال SM يقول لك ما درنا فيها والو اخويا، خدمناها ما بقى فيها ما يدار، ولا كان واحد الوقيته ما بقى فيها ما يدار. حيت اي حاجة خويا، اي domaine الا بغيتي تبداه، بلا ما تسول واش فيه ما يدار ولا ما فيه، اي domaine بغيتي تبداه خصك تبداه بالاسس ديالو. ما تبداش domaine بسمعت وقال فلان وسمعت في يوتيوب. واش انت بغيتي تبدا projet على قدو، بغيتي دير شركات؟ لا. واش انت بغيتي دير شراكات مع دو، بغيتي دير شراكات مع الدوله، وتشد des marchés publics، وتيداروا des marchés publics في ال digital marketing. وسيروا اخوتي شوفوا les marchés publics بشحال كيتشدوا. سير شوف، شوف، شوف الرقم، شوف الرقم، تخلع مع راسك. شوف في ال digital marketing، شوف les marchés publics و les marchés privés حتى هما. انت دابا بغيتي واحد يعطيك 6 الملاير ولا 8 الملاير، انت العلم ديالك خديتيه من واحد في يوتيوب. تجيك منطقية؟ انت تجيك منطقية؟ انت دابا بغيتي دير شراكات مع des promoteurs immobiliers كبار ودي تخدم مع ناس كبار بداك الشويه اللي قريتي انت في يوتيوب. واحد خونا داكشي اللي قال لك في يوتيوب، واحد ولا واحد السؤال شدوه لي انا، قال لك عافاك اخويا شي حاجة في ال SMMA، شدوه هو قطع هذاك الفيديو من هنا وقطعوه من هنا وحطوه في اليوتيوب، وجيتي انت شتي هذاك الاجابة قلتي صافي انا وليت واعر. الله يهديكم الاخوان. اي حاجة خصك تبدا باسس. ال domaine خاصو اسس ديالو، خاصو استراتيجيات الخدمة ديالو، خاصو القوالب ديالو. واش فهمتيني؟ يعني اي domaine بغيت نبداه خاصني نبداه de base، ماشي داكشي واحد نشد نشاقم معلومة من هنا، جوج معلومات من هنا. راه خويا هذا راه ماشي طاجين سبع خضاري ولا كسكسو سبع خضاري، شقم شوية من هنا، ماشي تتصاوب بوكاديوس، شوية من هنا وشوية من هنا وشوية من هنا وجابت شوية من هنا، وهذا ما حملتيش. لا لا، تيبان تيكثر على راسو، ما عندي ما ندير به، حيد بالك. هذا زوين الله يعمر. هذه تيتيزا حتى هما ولاو يهضروا في هذا الشيء. اجي تاتي واحد المعلومة من هنا، ما خدامش هذاك الشيء، والله ما خدام هذاك الشيء هكا، اقسم بالله ما خدام هكا. انا ما كرهتش، انا والله ما كرهت يبان ليا غير شي واحد في الويب واقف على الصح وتيهضر في الصح. بغيت نحتارمو، وحق الله العظيم بغيت نتصاحب معاه، بغيت نولي انا وياه عشران. الا لقيت انا شي واحد واقف على الصح، راه والو، راه الهضرة في اليوتيوب والفيسبوك، هادشي اللي كاين. تيقا الهضرة ولا التيقاش، هادشي اللي كاين. وكاع اللي خدا شي دوره خدم ليه داكشي ديك الساعة ملي كانت في هذا، تبدلت la stratégie، راه جلستي قلبت ثاني في شي دوره اخرى. هادشي اللي كان، تيق ولا لا تيق، هذا هو اللي كاين، هذا هو ال domaine. ياك انت ما فراسك والو، ما عارف والو، ياك حنا ياك انا بعدا تتعتبرني داخل شوية في هاد التخربيق هذا، ياك تتعتبرني اخويا. هادشي اللي كاين. بغيتي تيق تيق، ما بغيتيش تيق دبر راسك. شوف، كاين جوج طرق في الحياة باش كتعلم، كاينه الطريقة السهلة وكاينه الطريقة الصعيبه. بغيتي الطريقة الصعيبه، سير اخويا ضرب لك واحد 3 4 les formations، دخل ل 700 الف شركة، خربش من هنا، دربش من هنا، دير من هنا، غيساليو لك فلوس، غتجلس الله، فهمتيني؟ بغيتي الطريقة السهله، غنمشي انا نفورمي راسي ونكون راسي ويكون عندي مبادئ اساسية ديالي، كل حاجة غادي نعطيها وقتها وبشويه عليا، ونهار نضربها صحيحه، فهمتيني؟ بشوية عليا. مليون الدولار اخويا راه فلوس، اللي سمعتي تيقول لك 100,000 دولار راه فلوس، وراه 10 المليون فلوس، و10 المليون الا قدرتي تصور 10 المليون اخويا وانت ما قاري ما فاهم راه ما يمكنش. فلوس اخويا تتصوروا بالقرايه وبالمعرفه وبالتكوين. شي الا ما كانتش عندك معرفة وتكوين راه ما غتصور حتى وزه. بقى تسمع ليا في دوك الارقام، كي بديتي، كي درتي ليها، كي داروها ليك، وديك الهضرة ديك الخاويه، ديك الهضرة الخاويه ديال الرعاع. الهضرة بيع راسو، تيبيع راسو à travers les plateformes، هاي هضره خاوية هذيك اخويا. راه كون كان شوف انا نقول لك واحد القضية، شي هذوك البارونات الناس اللي تيبيعوا في الكوكايين وهذا، كون عرفوا هادشي في الانترنت بصح راك والله كنكون دخلوا ليه، والله لا خلاوه ليك انت بعدا تدخل ليه. شكون واضحين على خويا. انت ملي كتقول لي التخربيقه كتدخل انت مليون الدولار، تدخل 700 مليون الدولار دولار، اخويا حنا علاش نبيعوا هاد الكوكايين؟ ندخلوا حتى حنا نديروا هادشي، والله تندخلوا. انت خويا ملي انت trader اللهم بارك تدير 7 المليون الدولار، علاش انا بغيت نمشي انا فلوسي نمشي نحطها في الكوكايين ويجيو يشدوني ويديوني؟ واجي اخويا انا ندير حتى انا نجيب واحد بحالك عندي يخدم، نعطيه انا كاع، فهمتي، عنده المعرفة عنده التكوين، نعطيه مليون الدولار، نقول له خذ انت مليون عطيني انا غير 3 في الشهر. علاش حنا بغينا نمشيو للحبس وبغينا نديرو حنا هذا الفريع هذا؟ مالنا حنا هذا هادشي؟ حيت راه ولات واحد القضية، ولا الناس يهضروا في مليون الدولار، والله الا وبنادم تيهضر لك في 100 راه يحشموا يوليو يقول لك تنتقهووا ب 50 مليون، والله الا والله ولا حشموا وحق الله. ما داكشي انا تيبان لي over. اللي قال لي واحد خونا، قال لي والله اخا امين، قال لي شتي هاد الفلوس اللي بانوا لك، وقال لي درناهم بالحلال وبالحرام، وقال لي والله جمعت هادشي، يلاه وصلنا لهادشي، وهادو ما عرفت كي دايرين لهادشي، هادو كي تيجي تيوصلوا لهادشي الله اعلم. لا اله الا الله. اصلا هذا راه مكتب ديال التحقيق الرقمي، يعني التحقيق هي خدمتنا. شاكه في راجلك تيخونك، شاك فيها كتهضر مع شي واحد، مرحبا بكم، معكم détective privé امين رغيب، خدمتنا هي التحقيق الرقمي. كم تمن اللقاء بك السي امين؟ واخويا الله عطاتنا هو هذاك، فهمتي، اللي كمشتيها عطاتها لنا هي هذيك يا اخي 100 درهم بس ما سخاك الله. اش ما سخاك الله، تا ملي تكون خارج هكا كمش شي حاجة السكريتيره، لا درنا الفعل وصافي، فهمتي. اخويا انا انسان يحترم نفسه، ما تنهضرش في الفلوس. كان بغيت في الفلوس تهضر مع la secrétaire باش تقول لك 1500 درهم ولا 900 درهم ولا 1000 درهم، فهمتي؟ الا بغيتينا فهمتيني، هذاك الشيء علاش داير سكريتير كتهضر en français، حيت انا الا جيت نهضر معاك ما تعطيني حتى 30 درهم صحيحه. تضحك معاك اخويا، سير ال profil ديالي عندك جوج deux choix، كاينين جوج نوامر تما، غتصل بال centre d'appel، centre d'appel ماركة centre d'appel وفيه waiting وانتظر وسيتم الاجابة على سؤالك. غتصل بال centre d'appel يا غادي تصيفط message في انستغرام اللي بغيتي. واش البرمجة باقي فيها ما يدار؟ وا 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 الاستاذ، وا الاستاذ، وا نسولو اسئلة كيفاش البرمجة باقي فيها؟ لا ما بقاش فيها ما يدار. دابا داك التليفون انت اللي كتهضر معايا باش مقاد بالدمياطي راه مقاد بالبرمجة صاحبي. المهم نسولو اسئلة اللي شوية يكونوا بالعقل. سلام رغيب، I start an electrician company in Spain. What's your advice to get clients? Thanks. My advice to get clients is to cut off electricity on the whole Spain. Yeah. وخلي l'électricité غير عندك انت، افضل marketing. شوف ما بان لك شي واحد تقطع لهم الضو، انا قطع الضو، قطع الباب الضو، قطع الباب الضو، فهمتيني؟ صافي يبداو يجيو يسولوا فيك بحال ما البارابولات الايامات العجاج، تيكونوا فرحانين ايامات البارابولات من العجاج. كنا ديك الساعة والله الا كنا تنفرحوا حتى بغينا نطلعوا ندبروا على راسنا الساعة ال parabole ايامات ال parabole. شوف اخويا، عندك شركة ديال l'électricité في اسبانيا وبديت دير لها ال marketing، خصني بزاف ديال التفاصيل. مثلا التفاصيل، واش انت عندك بعدا online presence في ال social media ديالك؟ الا ما كانش خصك ديرها. وخاصنا نعرفوا واش انت شحال ال budget ديالك في هذا le marketing اللي بغيتي تخدم به، فهمتي؟ واش انت عندك budget، حيت الا قد ما كان ال budget مزيان قد ما كاينه les stratégies de marketing كيختلفوا، فهمتيني؟ فلهذا افضل اخويا اما انك تعطيني هذا الشيء هنا في ال live، يا تواصل معايا خذ consulting نشوف معاك اش كاين.